سلام حبابي، وليت لكم اليوم une recette كيما عودتكم facile à faire. اليوم on va essayer de préparer des tacos au poulet تاع الدار fait maison. Elles sont juste délicieuses et très faciles à faire. Restez avec moi pour la préparation. Donc voilà, pour préparer les tacos تاعنا au poulet لازم لنا l'escalope de poulet, البصل، لي فريت خليتهم انايا دوك نقليهم وجدتهم. عندي un mélange de fromage، انا درت شيدار. Vous choisissez ce que vous voulez نتوما. Vous pouvez faire 2-3 fromages، mozzarella, fromage parmesan ou la cheddar ou la c'est comme vous voulez. عندي la crème liquide، عندي les épices، الملح، فلفل الكحل، le gingembre ou العكري. On va essayer de préparer ensemble. Restez avec moi. بعد ما حطيت لي فريت ديالي يتقلاو، هاي لي غلق عليهم. حطيت المقله ديالي اشوفي، جي مي ان بو دو لويل. نحط البصل، on va le laisser caraméliser، يتقلى غير بالعقل. ومن بعد نحطو عليه ليسكالوب تاعنا دو بولي. ليسكالوب دو بولي تاعي هاوليك، قطعته قلت لكم en petit carré هكا، en petit idée. نحط لهم لي زيبيس تاوعي كامل اللي وجدتهم هكا هكا. ندير لهم شويه زيت. ماريني لي سكالوب تاعي بهذوك لي زيبيس، نغطيهم في الماليمونتير ونخليهم ماريني في الفريجيدير. اونتر طون البصل ديالي راهو يتقلى، باش نحطو غير يتقلى لنا نحطو هاد لي سكالوب ماريني، نحطوهم مع البصل. فوالا بعد ما قليت البصل ديالي نجبد هذاك البولي ماريني نحطو يزيد يطيب معاه. فوالا هاديك ونخليوه يطيب، نغلقو عليه نخليوه هكا. دونك فوالا ليسكالوب تاعي دو بولي راهو طاب. الريحه راهي ما شاء الله، ريحه لي زيبيس روعه، ريحه لو جينجامبر، الفلفل الكحل، البصل اللي لا كاراميليزي، جا جوست très bon. Les frites نحيتهم. دوكا je suis en train d'attendre que la crème liquide ديالي تسخن لي بيان باش نحط لي فروماج تاوعي. قلت لكم انا درت شيدار ودرت 3 بورسيون دو فروماج بلون. اللي عنده دوطخ فروماج يقدر يخير لي فروماج اللي عنده. فوالا ومن بعد كيفو اسيزوني بالفلفل الكحل والملح. دونك نحطهم هنايا. فوالا نخليهم حتى يذوبوا بيان. لا كريم ليكيد ديالي elle commence à s'épaissir. نزيد لها فلفل الكحل وشويه ملح. قلت لكم فيت اتونسيون على الملح باسكو ديجا لي فروماج ils sont bien salés. فوالا نخليوها حتى لا كريم ديالي elle s'épaissit. Donc voilà, la crème تاعي elle est devenue bien épaisse. شوف كش داب الفرماج فيها. نزيدو قلت لكم نزيدو غير فلفل الكحل والملح. انا personnellement je rajoute pas de sel parce que déjà le fromage il est bien salé, je préfère ne pas en rajouter. هكا. Donc voilà هكا نطفيو عليها. C'est bon, طابت لنا لا صوص تاعنا، لا صوص fromage. Donc on va commencer à faire le montage تاع les tacos تاعنا. Restez avec moi. Donc voilà, pour préparer دوكا les tacos تاعنا هاوليك لو بولي تاعي راهو واجد، لي فريت واجدين، لا صوص فروماج واجده. عندي انايا لي بان هادوما تاع لي تاكوس. دوكا سي اون كيسيون دو غو. كاين اللي يحب يدير لا مايونيز باش يحط لو ريست، كاين اللي يحب يدير لا موتارد، كاين اللي يحب يدير لا صوص الجيريان، كل واحد كيفاش يحب. دوكا سي اون كيسيون دو غو. Donc restez avec moi pour le montage.
Anna, je vais essayer de faire un peu de moutarde. ما درت زوج ورقات قالوا لك ديريه لنا XL. On va essayer de le faire XL. ندير الاسكالوب تاعي. يجيوه لي فريت كبار يقدر يقطعهم اون دو. فوالا ونديرو لاصوص تاعنا او فروماج جينيروزمون. سي تري بون ديجا جي لو على بوش il a l'air délicieux. فوالا نزيد وحده من الفوق باش نغطي كاع لا فارس تاعي. Et on commence à plier. قلت لكم انا لاباغاي بانيني ديالي راهي تسخن. اللي ما عندوش يديرهم ديريكتومون في المقله معليش يجيو كيما يجيو ملاح. مي لاباغاي بانيني كوميم تعاون. فوالا يحاوليك راهو واجد. دوك نحطو في لاباغاي بانيني نوجدو نزيدو نديرو لو دوزيام. فوالا نديرو لا موتارد. دوكا قلت لكم تقعد اون كيسيون دو غو كل واحد واش يحب يدير. كاين اللي يحب يدير لا مايونيز، كاين اللي يحب يدير صوص الجيريان، كل واحد واش يحب يدير. فوالا نديرو الاسكالوب تاعنا. لي فريت اللي يجيوهم اللي يقطعوهم كبار يقدروا يقطعوهم بتي مورسو باش يكفي على الطاكوس. ونزيدو لا كريم تاعنا لا صوص فرomage تاعنا. نجراوها. ما يخفيلكمش بلي لا صوص فرomage تقدروا تزيدوا تجوزوا بها كي تكونوا تاكلوا. نغطي انايا هكذا. قلت لكم انا حنديرو شويه كبير. فوالا هكذا نغرقلو الجوانب هكذا. فوالا هاوليك الطاكوس تاعي. دوك نحطو في لاباغاي بانيني. دونك لي طاكوس ديالي هامليك راهم يطيبوا. انا حطيتهم في لاباغاي بانيني. قلت لكم اللي ما عندوش يقدر يديرهم في مقله. فوالا on va les laisser cuire. نحبهم بيان كيغيي نخليوهم هكا حتى وين يتحمروا لي بيان. فوالا لي تاكوس تاوعي ils sont prêts à être dégustés. دونك فوالا حبابي لو ريزولتا اي لا. لي تاكوس تاوعنا راهم واجدين جاو روعه جاو ما شاء الله. واش نقول لكم خير من تاع الزنقه. او مو على بالنا واش طيبنا احنا في الدار. elles sont faciles à faire. Il faut juste essayer de suivre mes étapes et les préparer. نقول لكم إلا عجبتكم ma recette, n'oubliez pas de me liker, de partager aussi la vidéo. Si vous n'êtes pas encore abonné, je vous invite à le faire. نقول لكم à bientôt pour une recette facile à faire de Ness.